مع اني بحب كل الحلويات، بس لو هختار نوع واحد يبقى الكريم كراميل من غير تفكير. ومع ان مكوناته بسيطة جدا، بس في كام خطوة هما اللي بيخلوه يطلع ناعم وكريمي ومتماسك وبيلمع زي ما انتوا شايفين كده. في فيديو النهاردة هقولكوا على كل الحاجات اللي تخلي الكريم كراميل يطلع معاكم مظبوط من اول مرة. انا نسمة، لو اول مرة تشوفوا قناة اشتركوا وفعلوا الجرس واعملوا لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ على طول. اول حاجة تعالوا نبدأ بمقادير الوصفة. هنحتاج لتر من اللبن، والأحسن ان انتوا تستخدموا لبن طبيعي اللي هو الجاموسي مثلا، بيدي طعم غني وبيفرق كتير قوي في الوصفة. واللتر اللبن هحتاج 4 بيضات متوسطة كاملين، وكمان 4 صفار بيض. الميكس بين البيض الكامل وصفار البيض بيديني نتيجة ناعمة قوي للكريم كراميل في الآخر. هحتاج كمان نص كوباية من السكر ومعلقة فانيلا، واختياري هنزود نص كوباية لبن بودرة، بيدي طعم حلو قوي وبيدي قوام كريمي وغني جدا للكريم كراميل. وعلشان نعمل الكراميل هنحتاج كوباية من السكر، ربع كوباية من المية، وبس كده. أول حاجة هنبدأ بالكراميل. علشان نعمله ويطلع مظبوط هنحتاج حلة ستينلس لسببين. أول سبب إنها بتوزع الحرارة كويس جدا، فالكراميل ما يتحرقش مني بسهولة. تاني حاجة إن أنا بقدر أشوف لون الكراميل وهو بيتغير، فأقدر أشيله من على النار في الوقت المناسب. وعلشان الكراميل ما يتكتلش معاكو أو يسكر، أول حاجة هننزل كمية بسيطة من السكر، بصوا حبة صغيرين كده، وهرفعه على النار، مش هقرب منه خالص. أنا هسيبه، هي طبقة سكر واحدة هتبتدي تدوب زي ما انتوا شايفين، يبقى لونها شفاف كده، وبعدين لونها يبتدي يغمق معايا لحد ما اوصل للون اللي انا عايزاه. في الوقت ده هحركها، انا مش هستخدم معلقة خالص في المرحلة دي. بعد كده هبتدي ازود عليها شوية تانيين من السكر واستناهم يدوبوا. كل ما احس ان انا عايزة اقلب، اهز الطاسة كده واحركها وازود الشوية اللي بعدهم لحد ما اخلص كمية الكراميل كلها. بصوا، اول ما خلصت كل الكمية وكلها دابت واخدت لون كده، دلوقتي بقى اقدر اقلب. هو ده اللون المظبوط اللي احنا عايزينه. في المرحلة دي هزود ربع كوباية من المية. طيب ايه اهمية الخطوة بتاعت المية دي؟ الخطوة دي بتخلي الكراميل ما يجمدش مني لما ادخله الفرن. لو دخلته وهو من غير ما ازود عليه اي مية، هينشف ويمسك في الحلة، ونيجي نقلب الكريم كراميل ينزل من غير اي كراميل عليه. لكن اضافة المية بتخلي الطبقة دي تنزل سايلة في الاخر زي ما انتوا شفتوها في اول الفيديو. خلوا بالكم عشان الدخان، هنقلب من بعيد كده. هو ده بالظبط اللون والقوام اللي انا عايزاه للكريم كراميل اللي هيطلع مظبوط. بعد كده هنحتاج بقى الصينية او القوالب اللي هنعمل فيها الكريم كراميل. انا عملته بطريقتين، عملت واحدة كبيرة هنزل فيها شوية من الكراميل وابتدي ألفها كده عشان أتأكد أن القاعدة بتاعت الصينية كلها اتغطت بالكراميل. هسيبه يبرد تماما، لازم طبقة الكراميل تجمد قبل ما أحط عليها الخليط بتاع الكريم. وعملت كمان منهم قوالب صغيرة. بعد كده تعالوا نعمل بقى الخليط بتاع الكريمة. هبتدي أنزل اللبن، هرفعه على النار يسخن شوية، بس مش عايزاه يغلي، عايزاه يسخن حاجة بسيطة. في بولة تانية هبتدي أنزل البيض، صفار البيض، السكر، الفانيلا، اللبن البودرة، وهقلب. ومش عايزة اقلب كتير، احنا مش عايزين ندخل هوا خالص للكريم كراميل عشان ده بيخليه يطلع مليان بابلز وما بيبقاش ناعم وكريمي زي ما احنا عايزين. احنا بس عايزين السكر يدوب والمكونات تندمج مع بعض. بعد ما سخنت اللبن هبتدي اضيف اللبن بالتدريج. وفي الخطوة دي احنا عايزين نرفع درجة حرارة البيض من غير ما يستوي. لازم في الخطوة دي يكون اللبن مش مغلي، يكون دافي بس حاجة بسيطة. طيب لو سخنا اللبن زيادة نسيبه شوية لحد ما يبرد وبعدين نكمل بقية الخطوات. تاني حاجة لازم نضيف اللبن بالتدريج واحنا بنقلب. لو ضفنا اللبن مرة واحدة البيض هيستوي وهيتكتل ويبقى احنا بوظنا الوصفة. بس كده هنرجع بقى للصينية، هنلاقي الكراميل مسك زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي بقى استخدم مصفى ضيقة واصفي الخليط كويس جدا عشان يطلع ناعم، ما فيهوش اي بابلز ولا فيه اي قطع ولا اي حاجة. صفيت كمان باقي الخليط وحطيته في القوالب الصغيرة. هنحتاج بقى نعمل حمام ميه للكريم كراميل. صينيه هحط فيها صينيه الكريم كراميل وهصب حواليها ميه مغليه. طيب لحد فين؟ لحد نص الصينيه كده. هيدخل فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 160، بياخد بالظبط من 40 ل 45 دقيقه. اول ما يطلع هيبقى بالشكل ده متماسك، بس في نفس الوقت النص بتاعه بيتهز كده. هنسيبه يبرد بره تماما، بعدين ندخله التلاجة على الأقل 6 ساعات. والأحسن نتيجة استحمله شوية وسيبوه لتاني يوم. لما نيجي نقدمه هنحتاج شوية مية سخنة، نبتدي نحط فيهم الصينية كده بس تفك، وبعدين بسكينة هبعد الأطراف بتاعة الكريم كراميل وبعدين هقلبه. وده شكله بعد ما اتقلب. عايزة اوريكم بقى شكله من جوه.
بصوا قوامه عامل ازاي، متماسك وفي نفس الوقت ناعم وكريمي جدا. بحب دايما اعمل كراميل بزيادة واصب منه وقت التقديم، او كل واحد وهو بياكل كده يزود براحته. بصوا بقى قوامه من قريب عامل ازاي، بصوا النعومة، متماسك وطعمه خطير. جربوه بالوصفة دي، متأكدة انه هيعجبكم. بس كده، لو وصلتوا لحد هنا شكرا جدا عشان بتتفرجوا للآخر. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة. اشوفكم الفيديو الجاي.